زوج السلام عليكم يا ثما ثما تو عزت جرج لايف صفحينو ولكتيني والو يقضي الطف شو سير دقر اجل لايف دانيتات مش تسمى يا ثما نشن بالاخص تنش خميتيري شن فكران شن تمسراين شويه نخوا ماشي قال حراك ناق تمسراين تكا دقر اجل لايف باش انسن ايث مثنغ سويث مثنغ من يقا منايا ذوينات من شين واني تاد الواجب النغ باش نسوض الخبار يا ويا من يتوقع عند الافكار اشكال النظريه ميزين الشنايات ما سويثمان نهار مريكا ونسوض يا ويا ثابرات وتجوت غيسوضن نشن غانغ المواقع الالكترونيه نتواصل لك يا ويا ما توقعش المسيره ني توقعش شن تمسرايين شن المسيرات نيخشن الوقفات نيخشن الاعتصامات نكار نساو راك يثماتنا سويثماتنا باش نسيوض الافكار يا ويا ما يمي دواني تاد الاعلامي غنغنشين ذاني تاتن حاليا الحراك الشعبي ذاني تاتيت ذي اوروبا ذي نيج التواصل قناه التواصل اك فيسبوك كوريج غاس الصفحه الناس كني غاس شن بروفيل الناس حاجه تصبحانين مرا بنادم يتكاديك يصور دخل الافكار يزي غنفع مثلا غيجن ذيا الريف يزي غنفع نشين اياويا ذاني تاتيت تينا تيمسراين خصنا نحترم المواقع الالكترونيه المهم يثما سيثما نهار هذا شوين النقاط خاصنا تنسيور قامش تسنم نشين يابون رهما واني تاتيت الحراك الشعبي وتجيبوا مار ابون رهما نشين تحواجه ياويا ينا يابون رهما واني تاتيت انت حواجه ياويا يثما سيثما يجي نتنسرش باش تسنم نهار 31 ان شاء الله كواذي نجيج المسيره الطام قران ان شاء الله ميمي قاق تمقرانت ان شاء الله السنه غير تيري تمقرانت ميمي ذاني تركيران ايث مثلا كين الكيران زي اوروبا ثكمر عراين عمان ذني ربعه الكيران عمان ايث مثلا نش كيغ سنيتاتي عاودي جنكار في الحقيقه بنادم السبب واه شي مرا كيغ شنكار نيغ مثلا نغنيني يتيري السبب تسمى كارنين الجماهير الشعبيه باش نسهلك يا ويا الامور النغ باش انا حنقثي مسرين انا حنقل الواجب النغ مي زاد نبقى غير ثما سويثما نشي نهار الحمد لله ذاني تاتيت ذي اوروبا مقومين غانغ الامكانيات زي زمان نعاون ثماثنا غانغ الامكانيات خميقا غانغ الامكانيات السنغيلا غانغ الامكانيات ما يمي ذا ثماثنا تقن المجهودات المبادرات تم قرانين تحيه ثماثنا غني يكسين رهما يكسين منوسا ما يمي نشينا منوسا النغ رهما النغ يخص اثناربو بجديه المهم ثما سويثما الطوبيس جن الطوبيس هذي قلع ساعه وني خصني تاتيت ذي قلع ان شاء الله نهار 31 ذي قلع غا 6 ناوض ديني غا واحد خمي غناوض غا واحد ني غا واحد ونص انقل المسيره لنا المسيره ثبتها غا 2 تكمل غا 6 ان شاء الله جا 5 6 واش نشين يوذن كان غير راح نسازي اوتريخت تفخمي غنكمل المسيره ودنتيسبو ديريكت غنقيم ذني جن 3 نغضاب عند ساعتين ذني غادي يريح شويه بنادم ويناث وعاود ذني عاود اشيفار يخص ولا بد ما هذيك مر 9 ساعتين مرة نفخصها غا 6 ار 2 انا وديني غير واحد بنادم ولا بد شيفار غاسيجن المقدار الوقت يخص تيبد تسمى خمي غنكمل المسيره نقعد سني غا 10 ني غا 11 نقعد سني المهم تو بيساوني تتيت مسويت ماك سي 50 نيوذان خذي ني 45 قيمه 5 البلايص 5 البلايص مرادي نيشانو مثلا غنغدوش مثلا يا زوج البلاصه يمكن هذيك الكونتاكت هذا استفغ مشان والحمد لله يجي نتمسراش لحظه في الطاسه يا مسويت ماك السنه باللي زار غيث مثلا تقل المبادرات تقل الوقفات تقل التضامن كيف مثلا يجي نحاش تصبحات الحراك يكوار ويتمدد والحراك الشعبي ذاني تاتيت واليوم نفس القضيه يثمسو يثما عماصه ذي مثل الحراك الشعبي ويجي نحاش تصبحات النظام يثمسو يثما شنقه تواري نتبع الاحداث سواء ذاني تاتيت ذي اوروبا نغدي يعرف الناق ماني مادش نخباق انا عسخاس باش تنسو ذاك يثمثنا اليوم ويتكوذ الخبار
تسمى نشميش من لاحظوا السنه ثانيتان نغم يثمثنا تلك المبادرات تكنتي زمار دوينات واخا ديني بعض الاختلافات جارس انت يثما سويثما ولكن تاني خمين تكا درهم من الجن ذا من يسنغ ذي الجن تلك المبادرات بنادم تلقى المجهودات ديج حاجه المغرب نزرى الاعتصامات غرقونسون نزرى الوقفات دي ستاسيونات نزرى يثمثنا ذي بروسل نزرى يثمثنا ذي قليمان الاعتصامات يثمثنا ذي اسبانيا الاعتصامات اللي تقنا القنصليات دوينات ديج نحاش تصبح انت يثما سويثما وديج النوع نتا مونيت ومي ويتقبو بنادم الحساب ثاني تديج النوع نتا مونيت تام قرانت يثما سويثما ثاني تتيت باللي ايثما ثنغ ماني ما ذي اوروبا تكمرت قنتي زمار نسن ونقار سير مخزنه واني تتيت نشينيفيين ذاني تتيت نمون واخا غادي نيجي الاختلاف ذا مزيان يمكن الاختلاف شخصي ولكن تاني خميد نتكار غا القضيه نعرف ندكور ديج نفوس ديج الجن ندكور ديج القوه ديجتن بس ما نقاري سير مخزنه قوة جميل غدحش الخريفيين ما يمي نهار توجد ذاك الشريفيين كان داني ذي اوروبا غنغير حقي زي غندافع قيت مثلا يزي غندافع الوطن خايف مثلا سويت مثلا غير جندي يعرف خاصه المختطفين غير توجد ذي السجن الذل والعاريه ما سويت هذه جنت مسراج تصفارح الطاس واخا نشي نحزن الطاس سميني توقع نيات مثلا غادي السجون ذو الورعار الضغوطات توقع عندي اني خايف مثلا وزمات قنرد التدوينه وزمات كاد السورنا ورنسن ولكن تاني نشين قارس يايث مثلا يجن ديال نشين ذا نوام نشين تيطاوي نوام نشين ذي مزوغ نوم واخا كني تتوقع مع مذيني ذي عريف يتواجد نهار يجنو عريفي ذاني تاتيت ذي اوروبا مار ماني مثكمر عريفي قد العالم يكمر تسمى قارس يايث مثلا كني وكسي مشاعر زيكاوات نسني لا تتوقع مع مذيني ذي عريف نشين ذاني تاتيت ايث مثلا غايث ما سويثما ذا اوروبا وين تنسل الامل الواحد نايث مثلا ذي عريف السجناء لنا نشين ذاني تاتيت ذي اوروبا يا حاريين اني غاتجا الغير خثماط اني غاتجا الحرقه نيشان خثماط قاين دا الحمد لله والخدام قاكوانتيد مش تسمع عاود وتش مثلا كاتي بيري شهر 4 اتهوا ذيني غا عرفنا اتوا تاع النظوات رحوينات ذاني تربع نايث مثلا تيش الناس النصائح ذوينات تمسرايين تمرقنك وتش مثلا كاتي بيري تيش الناس المعلومات باش هو خاصني تحشر مخزنه ذوينات تمسرايين تسمى نقارس نشني اير مخزنه لك بالمرصاد تسمى وذني بوشان شن الحل نغني باش باللي غاد تاخذ يايث مثلا قادني تاتي تنشين ذاني تاع اوروبا وذا بو التنازل القضيه وخاص بو التنازل من ذي تجعل نقاط كاني ورنايا ثما سويثما نشسنا غيثمثنا المجهودات تيتقن جنود الخفاء سواء يخدم ذي الخفاء ني يخدم سبيان در خدمه الناس كلشي صبح يثما سويثما وذا نسبياند باللي المخزن النظام انت يجندر عذو ما ميس نقاخ من شي نقا النظام در عذو يثما سويثما ما ميتقرمون كاذي يثمثنا يقرمون كاذي رجدودنا يقرمون كاذي الوالدين وعادي خو 2018 قيمه قد قرمونكا المهم نشين حاجه انت مازيغت يثما سويثما حاجه النس نسنيت نفاق كيس رمخزن النظام المغربي قيد توافضح بالاخص تنظيرات ذو اوروبا مش يقف من قاد توافضح بفضل المجهودات الاحرار والحرائر اللي توجدن ذانيتات ذو اوروبا تسمى المجهودات اللي يثما سويثما يتقنا يثماثنا ذوني يزيد توافضح رمخزنا وانيتاتي بالاخص تنظيرات ذو اوروبا يثما سويثما تسمى عليك بنادم يجيبوا المجهودات وين ثلاثه ودي نفضح والو ودي سبين والو يثما سويثما تاديش نت مسراش نشقا غاسني يايث مثلا سويث مثلا يوزيك نيو الاحرار الحرائر مره ذني 4 نايث مثلا تغون نش شخصيا تقدشان اللايف تنشد غل الاحرار مره قاص بلي نشيني خصنا نجل اختلافات غطاء باللي مره ونقنش المبادرات الصباح يخصو يحس دشا يخص ذي عاند بنادم يريكاج المسيره هذيك بنادم نغني هذيك المبادره تيك الصباح وتجي يحس ذو ماس ما يمي وهذا ميخ غنحس ذايا ويا امنوس النغذيج درهم النغذيج مره المبادرات غيوقع نيا ثما سويثما مره الوقفات غيوقع مره الخذايب غيوقع ذي سبيل عرفنا تصبحاني ميمي يخت نشين وغنغبر وقت بالاخص ذي الوقت يا ثاني تاتيت وغنغبر وقت زي غنقضى يا ويا يعني غنخونا يا ويا ميمي ثما سويثما وذاني تاتيت لا المخابرات لا
لا المخزن لا وينات ميمي غيقر مخزن المخابرات قال كلشي نسى ورد خاص ديال اللايف كلشي نقاري ديال اللايف تسمى يثمس ويثمان شمين خص يدين يخصو وارادين وذين لا المخابرات لا المخزن ولا هم يحزنون يثمس ويثما ذيني شويه نرحسد شويه نحسد هكايا ويا بنادم يخص هذيك كسر حسن في الجغطاف ما يمينش شنو غنقبل المنفعه باش نكار نحسد هيا ويا وتجميخ غنحسد هيا ويا وتجبونت من غدا اخر كراسه نغدوينات نشي نخص انق فوس كفوس والحمد لله كنغفوس كفوس من قاق زير بدا قاق يثمس ويثما بنادم ما غازي نشال الاختلاف ديال الراي صافي غادي يجمع جروب الناس غادي يخدم يصالح حريف صافي غادي الجن غادي يعاود يخدم من نغني كدير لكم مثال تتمسرشتا ومش تواريغناش الحمد لله ذك السنه يوذان تحت قمع قرنسان تجان الاختلافات غطاف تجان تخوينات غطاف ذيني 4 نش ذيني شخصيا يثمس ويثما نهار 31 ذيني 4 ذني وذان شخصيا كيسنسيور شخصيا تخوينات يتقان دوينات هذه تمسرشتا سبحان ما يمي وذني بون منفعه مركا يجن شك ذايس معناه نشي السيور تخافي يجن وزما غا خاص دار غدي اللايف اسين قد خون ذاي ثقي ذاي لا نشي نستغل الفرصه اما شال المسيره الخوم المسيره 31 ما راه غادي نشي يجن كيديس خص تسقسي شو سقسي غا صراحه شخصيا ذني جنب بنادم اخاس عزو السنغله دياس كي السيوره خشنت مسراين فرضيا بنادم هذه السيور فيس تو فيس من بعد ثنان هذه السيور غنبوب ذك غنبوب ذي اللايف خصص نتاع كيثمس ويثما المخزن كلشي تبعات كلشي خزاريت مش انه مثلا غناصير حفظه الله الله يطلق سراح وجميع المختطفين بدون استثناء ومثلا غناصير يثمس ويثما خمي قار تقمشى المسيره مثنجح ذوينات تني ذيتو الناس خزامه يثمس ويثما تبع كيدي مليح بوتش خابا ثبرتا نومات غناصير تقوى نرداني تاتيت ميم ذا الاحرار ذا الكونتاكت كيثمثن غي جان ذي عريف اتصل داك كيدنا سواء كيدين غيثمثنا غمو ثبرتا الناصر ومثنا انهم خميت تقمشى المسيره نخشى المظاهره نخشى نحاش تنجح تنثيتو الناس ندي الزنزله نسايا يثما سويثنا وذين عاود يجي الحاش نيجاتيف يقراوهم عاود مارس تسريق قاوني تخوان وين دوا نانياس ديال المأساة وماشي غاي ناصي ومثلا غناصير واها المختطفين نغنمار يثما سويثما خمي تسران شن خبرات كاع فنان ذاني تاتيت ذي اوروبا قانس والتيرين شامليح نانياس ندير الاكتئابات نانياس ندير العذاب شفا غا العذاب النيذي الجنايات يثما سويثما ميزدهم مقاق نتا ومثلا غناصير وجميع المختطفين غي جاندي السجون ذو العار خمي توارن نكار نسغويوخ رحق النغ نكار قافوس قفوس نتقل مسيرة النغ نسكوا ثبرات النغ المنظمة الحقوق الإنسان نتقل العمل ذواني تاتيت وميقان أو النس أصبحان يتونسن أي ثمثنا يتجان للسجون ذو العار وبالأخص ومثلا غناصير تاني تاتيت تابرات نو مثلا غناصير يثما سويثما نشي نخصو نشي تشا ونتكشف فوس كيث مثلا وجي قاع نفوس كيث مثلا سيج المعنى خمي قاع نفوس كيث مثلا مريك كانت خوانيا ويا نكان رها كشن المواضيع وتجميزي غاستافدنا ايث مثلا غي جان ذي السجون غيث مثلا غي جان ذي عريف منيني واسني تعجب شا يايث مثلا ذوني اتاف نقاع نوشا فوس كيث مثلا جان ذي السجون ذو العار تسمى هذه النصيحه يا ثما سويثما نش رب دقاق خميت كات قرشان لايف وفرض غوالو خيج بنادم لا تشغل الفكره وها وتجبق راسي بنادم نقاش ولا بد خصها قدام سراش ني الله عماس ما ميت فنتيرين شين ديكتاتوريين فكريا وانسانيا نشين ذواني تين تحارب ديكتاتوريا تسمى من زين شقاق خميت كات قرشان حاجه تشخش النصيحه نخشان تبرات نش تشختف وفرض غوالو حد ثادي جنت مسرش تايث ما سويثما وما زيدو بقى تعيش خشن ديك اللحظات مش تواريم عزي حمد مسكين حمد الخطابي قسنا ان شاء الله هادي فا يخصص نفاح مره ومن بعد بالاخص نشين واخا نسن الا رفض راح نشين عما صنفاح ارحي ما ياخذ مره المختطفين غي توجد ندي السجون ذو العريين في مسويثما عادي غنيري مليح ولكن خو عزي حمد يفاض ديجن هذا ذا سبحان عزي حمد مسكين نوحشيث وني نشح السمخ تسمى ديجن الرمز الرموز الحراك الشعبيه يثما سويثما نقارس
بالحريه العاجله ان شاء الله. عزي احمد الخطابي قاعد يفغ ان شاء الله. يخصص نفاح مار يخص كيسن شويه التضامن باللي فاغ دوينات ما يمين الشين ايث مثنا نشيني غاسن وهاي ايث مسويثنا نخون نشي المخزنه. خميت ورا دكان تمسراين نشي المنظمين خميت تيريش المسيره مارن كان تراغيز سجل الكميه تمقران منايا ايوا يتعجب شا يرم خزنه ايث مسويثنا ذمانايا ايوا يتخشى ذا ثومة حسن حيبوط ثومة حسن حيبوط قيخ زاد كيما زي الدنمارك زي اوسلو تويحضات كين في المسيره نهار 28 يوز زي اوسلو ار اوتريخت من بعد يروح كين في الطوبيس غا بروسيل ديج تحيه طنطرات يوم مثنا ذيني ايث مثنا في اوسلو راني ديج جروب ضم مزيان ولك تايني نشي نتلقى كيسن الاتصالات كيويه ان شاء الله خميد غياث ونبذو نغذب الساعه. ازول ثومة حسن ازول أزول أخويا كريم أزول. ازول وغازري غيس منش عقر خشكني غاس ثومة حسن ولا بد كيف يتسيفر مع نجدو خسر دينا في جنوا والوها خل المسيره ني ديك كوان طوبيس نينكا وزري خشكني غاس ديجن الفرصه تسيفر ومثلا عارفي ذي الاوسلو جن تحيه طنقرات ومثلا حسن نغدي المناضل ضمقران يمكن واخوات السن شيء مثلا ولكن تاني نمشي نسنيشك نتعرف كيا ويا من قد المجهود اللي رميتو سيد سيازي وصلوا ارغان غداني تاتيت نروح وكنيو زعما هذا نعاود شويه تهمة حسن خميل غيوقع ان شاء الله مستقبلا ذني غاوم ونتمنى إن شاء الله نهار 28 دي 4 أن يجو مونيذا دي بوصلو. نتمنى إن شاء الله ماريا يسمثنا يغانغ جروب إن شاء الله. هذا سن هذا نشجع شوي قد ونشين قنقوسلو نطاف يطاس قنغمض يطاف ندون شتينا شوينات باش واخايا مني رهمنا عريف يوضان غدا تما يثمثنا غدا غاس نيجو سنان قديس نيجو سنان تما ودينو مليح تما ما رسح السيفن اكي يثمثنا غدا عريف ادوري معتقلين ما ريت سماح تسماني مادي المغربي الناس وين تحيت كيف زي سماره تسمى باش نجي تسمى ماره وتسمى الناس الخون نشين المجهود نسقطي 30 وان تسمى تعاوناي ثماثنا تسمى المجهود الناس تسمى ذانينات ايوا الناس خو شي نعزو مالي مان الشغاري تسمى بعدا هولندا ني بلجيك مالا غاري تسمى الفرصه غيا حق اسجع غايت ما غاداها ذا زرمط ذا فوسي ذا زكوا ذا باشان نش من ما يعناش نش غاري يجي نحاج تسمى غاري يجي بونتو الريف اي تما يغان غادي ذي الريف ادفغن هذا نسنكشن من طلبن تسمى دمانا يني غاري ذي العقل نو قد تسمى عمار العقب غاتفا من زيما الموت ولا المدلة إنا جوينات والخرج العقب غدا وما إن شاء الله تعاود تسمى وصلوا إن شاء الله قناع الزوان يجوا موني إمغان إن شاء الله تسمى نعزو تسمى قدواني شين أدروس يذنغ خمين تفغ تسمى ونضح هذا نينات خوش تسمى خو نتا قايث مثلا غير في جروب مارا أدسن كان انا شجع عندنا ذي نرويج نهار 24 نهار 28 ذي 4 اخويا كريم ونشنا ثومة حسان ميت تشيك واخا ذي دروست نشين الحراك الشعبي خص هذه النمرة مي وصلوا ديج العظمة رخو مش نديتش كموت غنمرقان السوا راك ثومة جمال رميت الحظاظ دي 28 نقيم وامو كياويا نسيو خدم سراين نشين ولا بد نشجع ياويا وغانغ الامكانيات اذا غنشجع ياويا رخوش كثومة حسن معليك وثقيض المبادره نيه تسيد غانغ ذاني تتغا اوتريخت من بعد نروح ذير كار جميع نقيم نسيو خدم سراين إلي وي توقع والو شكديج نسيبها المعنى نسيبها توسيت تسيو خدم سراين دوينات ونشين ذ ملايين نعزو ثومة حسن باش ديسي جنو مثلا زي العالم يكمل ذاري فيه واخا دروست نشيو تجيبو دروست مالا شويه زي هولندا شويه زي بلجيك شويه زي اوروبا تكمر
ذل مليح القوات داكوار ديشتن خمي تقاتش كم ثومات حسن نهار 28 نشي ان شاء الله نهار 31 خميغه هذا بونتو نشجلخ ما منش نتمرقى لاني تكون الجمعه كيتماثنا نتخرز نشي راس هاد الساعه تمسرشتا نهار 28 ديال 4 وصلوا وماشي غنشينوها ان شاء الله نتمنى يثمثن غير خزان هذاك السين ثاني تديج الفكره غاد نتصل مار كياويه اللي غتصل كيش ثومات حسن انصمغار منايا والحمد لله منايا طاحي مغار. ايوا الناس نتمنى نشي ماري لي في نشي ناس سيبنا خون شي نمون نتمون خريف خيايت مثنى إذا غنغدي الحبس هكا خوش خمسة ما تخميت بين ساعة 8 ساعة جايز ما غاس تما قد ولد غنغدي مع التقاليد غاس نحنجي عندي مزيان غاس الوالدين غاس كلشي هرشي نقين قد ولد شي غنغ فرصة ديال الجروب غنغ فرصة غنفغ أنا حماني منخس أنا حماني منخس الجروب نشين الخوذا غنغ الفرصة تما الفرصة هي أنسغوي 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 واخا دي الشينا يخصها هذا واخا ماني ما وني ويسرين من يتوقع عندي عارف يخصها هذه يسر من يتوقع ما المجهود النغ يخصها نشي كنت بعد ما تقول شو غاري ذا فوسي دازر ما زين نشغاري ايثما مرد دفع عن خريف الزون المستقبلي عارف النغ يا ايثما غير غنغدي الحبس المطالب يتسمى اتتانا ايثما كانش بعدا الناس بعدا الشقه بعدا تسمى اي تسمى جد مرات تخيقنا يخمت تسمى تباشني جوني ويحظى ويحظى اتو يا يتما من زما هذا تقل خونش نشين تقوسلو مثلا انا كنفوق هولندا يا مني بلجيك يتوقع ديالنا غنفوق الجميع يتوقع تسمى فرصه انموديشا ومشى نمو انا باش نمشي نقش تقوسلو ان شاء الله نتمنى خربي نغسل غير هوان غادي يحضر لي باري ان شاء الله ان شاء الله وثومة حسن خو ان شاء الله نهار 28 من غتقما موضي اوسلو نشين هذا نختوش من البروغرام خاص نخدم نشين ذا التاريخ باش نسنق التعبئه باش نسنق وينات باش نحذر وعاود غان ممكن نتصل كيف نغني سواء بلجيكا ليمان اسبانيا هاد خاص نستعسل الاقتراح واني تاتيت باللي نهار 28 دي شهر 4 دي نيشان الوقفه نيشان حاشد دي اوسلو ونشمش تنصار ايث مثلا قاغات رجل جا المبادره نيخشن مشاني ما منشين اوسلو ديج المحطه تصبحان يلاه مش ديز تبان النشطاء امكنني ومو اني غاتجر غير خطمات اني تقنتي زمار نشين ولا بد نشفوس اياويه مره ماني غيكثر منايا في اوروبا تكمل ثومات حسن ذ المليح نشين ذ منايا نترجى منايا ينعزو سمسره شتايه ثاني تاتيت انتي شاسي نتبرد ديريكت المخزن باللي نشين ايريفيين تواجد دي العالم يكمل ما توقعش المبادره في اوسلو في هولندا في بلجيك في اسبانيا في فرنسا في اوروبا تكمل ماني جا الاحرار نشين اقن غاكيس نشين هذا نسير الفوس نشين هذا سنق تعبئه تسمى ان شاء الله ثومه حسن وهذه تتعاود يجو صوريف ذا سبحان يزي غنهلك النظام واني تاتي ثومه حسن نشين نهرج نبقى نهرج وتجي زعما ملي توقع شويه يتماثلنا تمسرين دوينات ولكن تاني يخصنا تركيز في القضيه يخصو نتفشي شا يخص النظام واني تاتي ثومه حسن وسنتشبوا الفرصه هذا نغير اخر اعصابنا بالفعل نشي ذيوذا لاني نشان 4 تمسرايين وهذا نقطع نتشان كان تعصب نترون صغيو ما يمي يتقسن غور نغادي اخر ثومه حسن رخون الشين باش اسنعان النظام واني تاتيت هاد النسبيين والحمد لله قان غفوس قان مول الاحرار موجودين امكن دي جموين الضم مزيان ماشي شنيج نتومات فاك مش نيزان حسن زيد خانشت نزيزوا حسن زيد خانشت نيزان فهمت تسمى خونشين هذا هم دنسي غفوس او ما ينونشين كا ايكاد حيون واها وغنغلا الجمعيه لاوينات دي شعبيو ذاري فيه يغادجر غير خطمات عندك المجهودات النا الواجب واني تاتيت الواجب النا نشينا ثومه حسن يعجبني
تصرحات ني غاش رميتو سيد نهار 28 ني غاش نقيم نسيو نقيم كثومات جمال حميد نسيو الختم سرينا عجبان غتصرحات ومنايا ان شاء الله بواحد الصمغار قالني غاش كديج السباب ثوسيت قد السبات ساس الموضوع نمشي نفاح جبان غرحال ديج نحاج تصبحات ينصفارح الزيسورة ثومة حسن ونمشي الحمد لله ونمشي قال الحيرة قا الرزق انت يعرزم الحيرة عما سادي ما ثومة حسن شيك نيش الطاس نيوذن ومنس القضية قالوش القسم فهمت؟ اذا تفضل ثومة حسن والله اذا دام ايناش قات ويناش اناش اخو الحراك امش نشي ويا يدغاوم تصدغ كايس ما سنغمار اناش تسمى اخو نشين نهار تسمى ماني مان جا جروبا يخصها نكتي المعلومات تيجي ونغني قادرني تسمى حدي التوافق ولذا فنلندا السويد النرويج الدنمارك قال خو نشومي دوسي غا بروكسيل وسي غدي غا هولندا وسي غدي غا بروكسيل قمس ورينو ما قد مس سيالنا يسمى نقول والله الا سيالنا يدينا مو في غير سي الدنمارك سي هولندا سي بلجيك سي السويد ان جروب يكملوا في خندينا ما تسمى من ظني داكين بس قانين السجاعه بس من داك الساعه النارجي الناس مكين دايا النارجي اي تما مانانيس دينا داي تما تما اي تما بوشتاوي زريق نديني خالي احمد زريق ديني قدوري نخون الشين قدوري نشين ان حاشاك الحيوان غاسن القانون دو جروبا حاشاك حيوان غاسن اقزين مالات حدادي تايتا غاصل بي بالنص غاس وين النص غاس ايغاث النص غاس كلشي نشين بنادم الناس ويتيف وتغي غاثن الناس ماشي قد ولايا الشيك يغاث عزود اتا حالني الساعه فرانك نشني غاسني سكرني اسني قاخون الشين ديال جديده من غير فاميليا غير نغي تاع نديني وانا قادت ان شدود تما الجدود نغي زورا نغ تما دواني غير تاع ني قدنا تما اما شنو نشقت كان هذا ما تفوقت غير مزيان غاري 40 سنه ويعتبروا فقر العربي والصين والو السنق غير نوروي السنق ذا كرنز ان شوا ديال السوال والحمد لله الصغاناي ديال المغرب غير غادي 4 سنين يسمينو السنق تاعي 8 دويوا يسمينو والسين غزاري العربي إنش الحقوق ترقوا حقاه مواطنين إنش عماس ويا كوبرين التموين الحجرة روح غا الإدارة الحجرة والله بس ما كي قضيت مودي قال شغالي 50 سنة منايا نشعي يميغ الجروب الفكرة ينوت تسمى تسمى إنش ونا الفكرة ينوت كاد مكرا خميتها غاش ممشن غاش البيرو كاد تسمى النوم تغوي فايق لمن خميتها غا مني قاسم انا يودي معقول الناس تقول لي سقومي تكا امودوينا الناس ربي ويد يجي موايز يجي الزعيم يبدا يتفهمان سوا الناس الفكره الناس قال خو انت يغني الزعيم يكاد تما يبدا يستخدم العقل النغ تما يبدا يستخدم العقل النغ باش يسمى كان مون كان عارف قوي ويدي حد واسي زما حد ما كان شي يري في ينمون وهذا نغي زما ولدي الجن وعما نغي زما حد نغني ذي العالم والله العظيم مارين قال فوس فوس والدور غير يهزن نيش انا ثومة حسن اشي خو خمسراش دامش قاد نشي كاد ذا نسن الحقوق البنادم الحقوق الحيوان تمسراين رخو النظام يعفان من ويتوقع ما هو يتوقع تغيس هاجارات الوالدين بقاش السنه الثاني تاتيت مش الوالدين سيما تنسها جانتي فهمت رحاب 58 59 المأساة دوينات وجبوا اور نتزيجوا اور نتزي النظام من غادي نخدم النظام رحاب الني دوينات تمسراين تسمى نهار النظام من ويتوقع باللي نشين هاد كاذانيتا ان غادانيتا يتواجد نهار النظام اكشن عريفي نغني باللي نشين قنغذانيتا الجروبا وتجيبهم يجن الوقت تغي يستحمار جدودنا تغي يستحمار الوالدين مش نيتشك غير دينا 4 سنين والسن تاع الذي سمنش ذواني تاتيت ذوينات النظام ذواني تاتيت المقصود النص وذا صغارا خصنا ذا نخجن كل خيل
باش ما يمي مرا الصغانه تقذب قانس قنهار خنغي قاعد غن وتجي اذنواني جنوايا تصبحات باللي نصغا ثوانا ثوان طماطنا راني ثنات قاعد نتصنع التيارات هاد خدمن تمسراين تسمى نظامان الشين يتواريانا ماشي غارفين واها يتوارى المغربي كمر الشعب الناس يتوارى دوالو تسمى من دس نقانشين النظام من دس يفقن دعفان ثوما حسان من دس يفقن دعفان باللي نشين الوالدين نتو خدي يخفدي تزر نهار الجينا نغدا نشين نهار الجينا نغدا ذي الدوله الديمقراطيه نسن الحقوق نغرا ذا نسن ماني غنسقاقب وتجمين غن غيحسش نهار النظام المستشارين النص اللي خصي خارق النص قال نشين غنغدا لي تاتي تايثمات نغديري فيل خرق ندالي تاتي قاذيني العمده ذيني المحاميه ذيني وذان غرين تخرصنا كاين جنود الخفاء فهمت تسمى نشينا ثومات حسن نشين فوس كفوس امل خوش شكزي اوسلو نشازي اوتريخت ياش نمرقه صدفه نمرقه المسيره من قاغنش ديال المسيرات ذي جنوع نتموني وزيس المسيره زيس نتمون تومي قانس الفكره باللي نشي نتمون ونشي من قاقا نفوز كفوز اقش نشكا صدفه مرقي شكاك فاميليانو جمال توسي دغاس نروح لقال وقفه نسيو نختم سراينا تينا ومي قان فوز كفوس ثومات حسن نخش كزي اوسلو نشتازي اوتريخ انك ذايث مثلا كيسن السيور او دي قمام شمام شميدين دي اوسلو ايوا ذي ايث مثلا غي تعجب اسم الحال قنشيه يخصن الصمغه مانايا الصمغه زي اسبانيا ارنكا ثاني تمسرش تسمى نشين الحمد لله كنغفوز كفوسه ثومات حسن ومنايا يوذان تراحن توعنس القضيه قد غادي نربع ذنيث مثلا قانش الفتنه ثنتا ولكن رميت كان ايث مثلا تفغن خزان توعان قانس نيشان تفغن خسبيطات مسرين حوايج بسيطه باش هذا يعيش بنادم مش خصو يعيش هو التصنيف مثلا تسويت مثلا توعنس القضيه منايا يطحي مغا ذيني ربعة واخا يمني تغي من دايث مثلا غاس التفكير غاس تختلف ندي التفكير وشا غاس ينقزس ينقاش كذا خوان ما يمي وكيس تجيبو متفق ذي الفكر النس هذيك خاص يساس ذا خوان اش اللي غيش نتمسلاش ثومات حسن ذاني توا ذا المخزن لا المخابرات لا والو ذيني شويه نحسد شويه تواري قاغس المخابرات كلشي نسوى خاصها ما راه كلشي اللايف كلشي من قشن المسيراني قشن الدواني كلشي خزالي يصير مخزن ميخف غيقلبو خبرات فهمت شامي شقا ثومة حسن نهار 28 ديال 4 غنغداني تاتي تجموينات غنغداني تاتي نظميج الامسيه خاصي المختطفين هاد نسيت شويه العاشين ديال النير ازيس نعاون قاداني تاتي تيجي نستيختين صور تنميه الريف غتحضر هذا النتاث من تغيرت في النير اطرح ذي نهار 28 ديال 4 فهمت وراه شني تقارن داني تاتيت ثمسرش ثاني تاتيت ولكن تيني نهار 28 ميخساشيني ما بودار توجل خي جنو ما يني 3 ايام قبل فهمت ميخساشيني غني ولا هذا هما تخو اما شنو وين نشؤول على غنقي يتسمى يمغا تسمى يا خو نتسي ولكن دغيا يتسمى يحضان امو وين تسمى يمغا المحل تسمى نمنعيس تسمى الناس قتوالي نفغدي الشارع نتمنى نساعد نلقى شويه تسمى خو عشيه نلقى شويه النقاش ذوينات نلقى يجموني امو انا عياح تسمى إنسان تسويج نكاس مواتايا موان حسي شوية الشعر نعرف الموسيقى النغ الكتب النغ الناس ذو نقاش ذوينات الناس خو منايت خو نشين نخدم ماس منايت ونقي 14 عام مسكوا مني تو نسوجات فهمت تسمى تو نقي خو ذي سيمانه يا الخو خني غنكش الاشعار تسمى من تقدر مودينو رويج تسمى الناس خو الناش خو كلشي الصباح الناش تعاود اخو نشين اخو باش نتمنى عاود هذه نرويج قودني نهار 28 شان السبت كنتمنى عاود نجي جموني نغني ان شاء الله الناش نعاود ان شاء الله يمكن احسن تقولني غنلقى نهار 28 الناش تما والناش خو نشين تما منايا غنخو وين تعقب غافا وانس بدي ذا قوسلو خما اخو ياسماتنا خما
فغد مارا ان خلني شاء الله. خلني غنخزع تما خميد غفور خلني غنخزع ما خون ماشي بلانو يغانا اخو كور الوقت انت كشان حاجه تقول خو بعد نشين قتولد خون شين عزو اكثر يا ندير خميس حماس مواد خون شين ندير وقت المشتاق تما وزمات تعاضي بغا نغاه مواد ما السنه الجمد هذا هما خوش نتحول تما نعزو القطاس وين تمودي تما ذي خريف نتمنى ان شاء الله هاني من بعد غاس نتي نعقب الناس ان شاء الله شات قاعد ماشي خطوه خصاش كسر خنقته النظام مني تقدم الوقفه هذه نهار 28 ديال 4 ياكنيو اقش وانا قتلني النقطه اللي ماخذني غاتمولنا مني قش بعدا النقطه مني غادي نكسي لها الشيء مشات نكسي غانا خاص نناقش انا خزان ان شاء الله نقدر المجهود نغلا نشتي نسان خزان نحول نعاون يثمات نغلا نشتي ندير ان شاء الله اقشخو النقطيات كسي غاي يثما كيس نستي ورا خمي انا قاقش بعدا ان جوا خوات حضار احضر لا ثومة حسن رخوش ان شاء الله قتوارد شغاري النمرو الناش غاري النمرو ينو انتصل كيا ويا رخوص تساونت ماري توقع دي نيشان حاج دي اوسلو سكيد البروغرام تواري البروغرام الناس سكيت دغال بريفي باش تسقط التعبئه باش تو ماري مثلا غذاني تاتي فهمت وهذه جنوع عاودي جنوع نتواصل الجيران خور المعنى نهار 28 اتوقع ذاني تاذيك يتريخ تيجن حاجات اتوقع يجن حاج دي اوسلو رخوش كما سكذا البروغرام ني اسق البارطاجي هذا يايث مثلا عاودت قندي الصحافه شا متك والتبرد شي وذن تسنم فهمتني غدا تساوي ما نير خوك بروغرام مازنيت وانت نتمنى ان شاء الله نهار 31 خميس غنهوا ديني نهار 30 هو ديني غاباري اش نتمنى نفاق ديني كيس مثلا ذوينات تما نخزع اس نعاود شويه ذوينات تما جات واخدني غنعزو تما خلينا نعزو خو نخدم نسوج هذه الناس خطوه نسوج المحلات دوينه خويا خو بروغرامات نخزع ود غياسن ود واتيسن تما ود وانا وين وجي وين من غياسن تما دوينه الناس خو تما خو على حال كلشي كمل على حال تما تبلا شحال غنغشها غنخدم انا الناس تما نتمنى ان شاء الله نهار 31 غنغير كلشي بروغرام غنغير ان شاء الله كلشي تيلي كمل تما نتمنى ان شاء الله وان شاء الله ثومة حسن شكل بروغرام هني خمي غيكمل ان شاء الله قنمر نهار 31 ان شاء الله ضروري اتف بنادم نقيم نسول شويه في البروغرام ني دي نعاود مثلا غنسيور باش نسنك التعبئه باش غادي ننتشر منايا باللي راضي اوسلو غادي النشطاء اكتيف خصص نسيغ فوس فهمت وهذيري وسيغي وفوس قنشين الاحرار يوذاني كسينا منوسا ذمانا ينترجاوها نسمغا ماني هذه اوروبا ماني ما تكمل تسمى خو ثاني تاتي دجن حاجه سبحان يا رياز ثومة حسن من تقمذني اوسلو يجن تحيه تمقرن الثاني تاتي مثلا غير حاري مره يجن دي اوسلو اين سيف ماثوم ذاني تاذي اوروبا مره ماني ما جا نشين فوس كفوس ذي نشان المعاونه ذي نشان وينات تصل كي نقري فيش قاش النمرو نتوما جمال وينات اخاس نخدم الجميع قدوه ثاني تاتيت يزي زمار نقضى خمس رينا ثاني تاتيت تمسراش تزيد زمار الصوف غيث مثلا يتجان دي السجن ذل ورعاء والحمد لله مش خميزار غامو بعدا يتيري الامل يتيري حاجه الصباح قارس ديني ميخف غيخدم بنادم غادي نايث مثلا مش نيش كذيني ذي اوسلو ذي الصماد دوينات تمسرايين ولكن تاني نشين ولا تشقيت الصماد ني ذوينات فهمت نشين سميدا غيشقان يشقان مرات خوك نيوث كسيم ديني المبادره الصباح صافي نسنايت مثلا كنديني شان الوقفه انا خشيت تمسراش ناش دند ايت مات سنمار ذي اوروبا هاد الناس دين بكل شرف بكل فهمت باش انسي فوس كفوس باش مستقبلا حتى في تيري التضامن جارانا يوقع شهاده سنك التعبئه ذي ذوينات كونتاكت ذمانا يجن مهم ذيج العظمه التمقرات يجن التحيه التمقرات ايات مثلا ذي اوسلو مره والتحيه بالاخص تنشكى ثومات حسن زمار الناش خوسي وتبرات الناش نغاشا ما نيت عند بتزي اوسلو هذا وشكو وحدش السيو ذا نخدم سرايين تستمر ذانش شخصيا ثمر ذي فوتوس فيديوهات من تقم ذني يعجبني حار الطاس تسمى منايا تحي مغار
الحراك الشعبي قاع عماس هذه مات تسمى نشين سيويه سيويه نشين نهار حوايج يويه بنادم الله. يخصنا نحاول خيويه ونسخي خيويه نحافظ خيويه. ايوا الله يا ودي الناس كنخو نشينا كتسمى كخويا الناس نشينا كنخو انت خو مار خويا الجنا كتولي جندي كلان زي جندي هولندي دا خو انت تعرفوا سني جون نغني باش تسمى غنبدا كيقول لي تسمى الهم النقة تولي ذا عريف عريف باش تسمى تبدا قاسم من ما غاو من فكره ماشي الهم النق ذا عريف يجي نحاش جديد جان ذا عريف وهذا الناس حد خوخ زيت ولا سنج ولا سوداي ولا ظلم الناس عارف ويا إذا ما خميدت زارغ تموننا موقع كون هو غديني أزرق غديني دي هولندا من يوقع عندي بلجيك ذوينا الناس قوي إلى سيادنا يورا يسمى من مار من زرق غديني سيادنا يور والله تسمى توري واخا يتوقعوا ناقشة مؤمنة شوية نحسمو ما واخا يوزاني الناس نهار يوزان غرين السن من يتوقعن وهذه الناس وينات مارت بينسان نيت مارت توري غدا بنهار الناس مش لو حيلك قول جيت غيازن أقصانا ولكذا يوسفن ولكذا و وينش ليش انا ثومة حسن خوش مخساشيني واخا ديني ربعه تمسرينا مجاوين دوين ولكن من دي تسبين نهار 28 باللي خميت توقع عشان حاجتي صالح عارف انه متكد مره دوك هذا البوني ديشتن فهمت نشي نتمنى سورنا باللي ربعه اللي اختلافات مزيانين توكسن وتحت توكسن مش تلاحظ مش تحت توكسن وميمي ذي الطاس الاغلبيه نايف مثلا كانت قند اللايف انت ناس حيويه او دي بعد مسرشتين ركز ذا خو كلشي كاع مليح ان شاء الله مي زيد تغاديش نقبل كي تغادي ومثلا غناصير يسكتيش نتبرات السنه زيعو كاشا الناس قاخني زارق شن المسيرات نجاح نغدوينات تني ذي والناس نجدي الزنزينينو ولكن تاني قارش خميت تسريقه خوان مايويات من غمكا يويه نانياس مساكين ديال المأساتني ايوا نشي خصنا نترجم خصنا نفكر غادي تمسرين النير باللي نشي العزيمه واخا ديال الاختلافات خصنا نفكر كايت مثلا غير جاندي السجون اسنيني لا قاتا مسرش تنتق وتجيبوا لي صالحيات مثلا غير جاندي السجون قيتقسس نرحال كلشي تكوضسن كلشي مره من دي توقيعا يتكوضسن ثومة حسن تسمى مش النصيحه ينو وفرض والو حد النصيحه وها نشق خميت كاتقشن حاج ثومة حسن تيشغ النصيحه والفرض والو حد تسمى النصيحه ينو يايثما سويثما ماني مات جانيري في ذي العالم يخصن فكار كيف مثلا قني غوم خمنت من غجارانا غني تخوانا يا ويا واسني تعجب شارم الحال ولكن تاني خمنت المبادرات تمسرين تسبحانين تو الناس انت المساكين ذي حبوسات مساكين فماذا ثومة حسن؟ ايوا النقاش خاخو نشنا على قد تسمى النقاش تسمى بعدا خميت وري غير مني تجي تسمى تناقشني وذانا مذوينات قاسني يا سيدي عباس فهمن واعيين تسمى لقيت يتنضس ديني الشيطان واني ماشي الناس خو واخا يا مني الناس الخو يني نشينا بعدا يفهمن يتوالى من المصلحه لنا واخا يتوقع مني الناس ما وسنتي الشهور وقتها مشنا بعدا وسنتي الشهور ومشينا نعزو مش بينسا مين ما يعني بنيت جروب غادي فرصه يجي شوموني تما المصلحه نعرف اغاسنا مين ما يعني واه بارك الله فيك كيوقع ونيتا تيت الواجب النغا ثومات حسن نغاش ونيتا ديج الشهر في ضم قران رامين مرقامة نيث وسيد دامي ديج الحاج ديج العظامه قمام مين قانشي الحراك مبارك نشرب دقه غاسني يثمثنا وتجي غير خواها قاع يشختي مسرايين يسبينيد بلي الحراك مبارك يج نتمسراش من زيد جاب مبارك اقش نمرقه في سيد شكغان غداني تاتيت نسيورايا ويا قال خدايم وصلوا فين تمسراين نمرقه مبارك مشي تبغى نتعرج قال النظام يعفن النظام من ذا سيف نتعفت هو ما يجيبوا حساب سمانايا يسمونا ما فهمتني غلا سمانايا يتق النظام واني تاتيت بالاخص خمين تسرشن الاعتقالات نيخشن المكروهيه ثمثنا نعني ذي العزيمه نعني ذي الحماس نعني ذي الخذايم فهمتني غلا نقارا سمانايا يخصو خاص يتسقاري بنادم وقد تاي جزء مبارك من قا مبارك نتمول ام الوقفات هذه المسيره هذه ديتو بيسنا نطرح ذي ثامول قزري اماني نهار 28 نلقى بعد السجن طوبيز اوتريخت
راه مي صحضات شيك قازرين نتناقش كيا ويا نسوار كيا ويا نستفهم كيا ويا نروح ما ومثل نعقب دما ومثل قازرين يجي الخارج يجي العظمه يجي الاحترام جارنا روح انت سويت مثنا نحتار يا ويا نحاور يا ويا قصدي رميد نقلع رميد ندور مار رميد نسمونا يا ويا نقيم العزوخه يا ويا رامي نحسب يثمثن غير كي نغديوسين عادي نروح قد تومي قان تامون قاخ ميزار مخزنه مو تومي حسان يدقوز نتير مخزن تويش تانا توي ما عليك تجد الحيره كوريج جيوت يعني الصراحه تومي حسان كوريج توي يويت تجي في الناس دي العائله الناس دي خدمه الناس دي المشاكل هاك المشاكل النسوه تغنتو ثم النقط تغنتوت ولكن تايني راه ميديكارو مثلا يجن السبب يجي دار ربي العالمين يقنبدو مثلا غناصير باللي نشي ثماثنا يخصو هذا نسمح باللي ثماثنا مش خاص نموت جدودنا نشي نهارا سلميين غنغر السلاح يزي غنقاوم سلميين السلاحنا هو السلميه ثم السلميه واش المبادئ نشين خمين قال حراك الشعبي مش تبغى يبقاو مثلا غناصير خزا قبري غتوظف المساكين قازرين تفون سجل الكثافه الطم قرد فهمت كلشي منظم جارس الحوار تمسراين نشين الحراك الشعبي تنزيد خص زيس نرمد مش نقاري زيس نرمد الاشكال النضاليه تغتقنيت مثلا السلميه نسن نشين ذي هذه المبادئ يخصن كسين عاره زيايت مثلا الناس خو وفي ذا خو هذو متوي تسوى المخياتنا المون يظن توخزا ديك اللايف اما هنا الحراك لين يجي واحد جاي يورد ديني سي الدنمارك يقدني مسكين يقاس قيقوا باريس نهار 31 قاغاري 3 بلاصات خوان يتعارض تسمى يقد في فيسبوك ويخصك كيسي فرنسي الدنمارك اللي كيسي حاجه باريا يتعارض خاص 3 بلاصات مسكين يقاس قاغاري 3 بلاصات تسمى ويخصنا اللي هو غاباريا تسمى قاش الحيرك تسمى النفس اذا مسكين تسمى يقد لا يتشاو تسمى خزاوي يخصن تسمى هذيك سي فافو غاباريا ان تسمى قاش تسدي قاش الحيرك تسمى ينجح تسمى وديو ينجح الخو ثومة حسن الخو الحراك خمي غتزارض يوذاني والسورة الشيوخنا ثم غارين نخصو يثمثنا يحنجاني مزيانا تفغند غاوينات قواديج العظمة الطم قرنت ثومة حسن خمي زار دقلني المناظير ذوينات فهمت قادس بنادم ومثلا غرمي ناصر رمي يفغ الشارع وكافة المختطفين قواد جيبو فغند مني غبار مني واعر قفغند خمانيا بلي نشي طاولنا نسوعس القضية تسمى ايش الحاجات تصبحات مباركه نشي خص منايا الحركيه الشعبيه خاص نحاول فهمتني غلا ما يمكنني غاش عاودني غاش تغول تارج النظام تغول تارج انا فهمت ودار بعضنا يثمثنا توارن كلشي ولكن تاني مع الاسف ديري فينا تفكان ديال المصالح نسن قالش قاغاري طوموبيل تاع الشار قاغاري ديال مثدات قادم ولكن تاني ادياس يجن الوقت دي شهر نهار رمضان قد عاو من الدرهم مني فهمتني غلا خمي غاعاو من الدرهم وني غاتجي شن الطوموبيل ني شن 8 دير باك ني غتودرينا كلشي سنتو دي زيرو فهمت وشا عقرق شخوا وارينو ان شاء الله كان دامر ندار تسكر اقشيني يتواري دينا قاناش قان المصالح ديال المغرب التسجن نقطه ثني ذي المقدمه ديال المسيره فهمتني غلا واش نشقى غاس يثمثنا وترجم بور حمي يعوم الدرهم مني كامل ضم ذاك يثمثهم ما يمي نشينا ثومة حسن كلشي ذا غيقيد قالشي عارف تماثنا راه غاري تدات غاري ذي تمسراين ولكن تاني شو دي شقيشه ماني ثومة حسن ما يمي نشي المنايني خمي غنمات وتجي كي نخلاوي غاونضر ماني سكان الملوك غاسن رقصورات دوينات موثن ماني سكين يقول كيس مشى غاوينات تسمى تضيج النصيحه يتنصح غيث مثل نغني قاقا سكان بنادم اللهم هذيك اذيني اللهم هذا منكر بنادم بعدا غادي يحس باللي يتقشى الحاجه باللي غاسل المعنى ديال حياته وتجيبو قال الحياه بالاخص نشين رامي غان المشكله هذه يعرف هذيك كار بنادم هذه سوي يخف مع في النص ما يمي
بادي يحس بنادم بلي تكيج الحاجه يتقي يحس بلي انت بنادم يتكيج الحاجه وتجيبو يتطوس صافير هاك خدمة الناس دوينات قماليني صافي قد تكون نهار فهمت وتجيبو مرا كبنادم يدافع خصما في النص بعدا يحس بعدا باللي قد تقرشان حاجه بعدا الانسانيه تقرشان حاجه بعدا يثمثنا تقر بعدا شان حاجه يثمثنا يخموثن رجلونا فهمت ثم حسن ها قشمامش ومن ديت جنش تسمى اني غاش تزار غيث مثلا مساكن ذي ديت تجعل تشني القوه يوذنا مشاك زي اوسلو ايث مثلا غير زار تنعاود زيت ندم اوروبا نغني تقنتي زما ذمالايه تشنغ القوه يا يويا انتيش القوه وتجبون الشارع يويا ناني ذي العزيمه ناني الكخباش نانو الخزامه اللي غنسقاقب قاميش تواليد وتشمات في كاتي بيري شهر 4 ان شاء الله تروح حسيمه النظا وذا يثمثنا سورنا كيس تيش نص النصائح باش واخا تحش لي مخزني حيث مثلا قيمداني تاتيت خدم نصد الطبره سواء غواني الستار ني غواني الستار قيمداني تاتيت انتش النصائح يويا والحمد لله الشين حراك مبارك مقدس ايوا كتولي انا غاش نحيلك اخو الحيلك قضيه 16 نخدم مزقه حد يتفق حد يتاريخ شوا حد يتعمر رخصه يا اخويا الناس يتوي الطوز حتى اخو الحيلك اخو الطوز نحواج يتوي اخو الناس اخو نخمي نتفق نتوينا قال بدا بدا 10 15 20 ولا نشوف ماشي شحال مغامين خصك تقد تما غادي تشاشن باش غادي تسويو عمانين تما غاتزاد تما غادي ينجح مانين قايناش خوكا ودي تقي جنب بنادم تقي تماره اخو تقي تماره جميع فهمت نيشان ما لقاش حاليا ولا حد النغري كانت ملايين تقي جميع اخو ومين مون فوز ملايين تسمى الملايين غادي تسمى اذا غادي ما يتشجع نشبع على الملايين اللي تشجعنا بعد علاش تسمى خميت ورا وعاود خميت ورا المونكار مخزني تقري انا يثمثنا قتوري راح نجي غاسن 10 سنه المدرسه تاعي تقنزي الحبس او 67 سنه ويقا خما يو غاس 70 سنه وزما يو خيار النص تحت قندير الحبس وستي بغير ثغاش النير الشرشوره والصغار سود وستي غير غاز ذيني غزار النظام يموزع خمي غيت بنادم موانيتاتي تسندي النظام ويوفي من غي يموزع رخومي اجدور غاج نقطه ثومه حسن الخول المعنى بنادم مالك سيدي جنا الرخصه وني السباوه السبب فهمتني غلا اما وني تغياسن دوينات ني غادي يسلق وني القرار الجماهير الشعبيه واش المعنى ثومه حسن ذات مثلا ذي اوسلو كيليج السبب راه غندير مثلا نهار 28 ديال الحاج تقم السبب و ذيني مثلا جماهير الشعبيه يعني دي تصنغ المسيره دوينات قد انهم يدنكسين الشين منايا الرخصه تمسري الشين السبب واه ما راه الطوبيس نكسد شنع الرخصه الوقفه شنع الرخصه شن حاجه بنادم يتقيت السبب ومناني يتقيت ياث مثلا فهمت نيشان واه هذا عرض ذاني تثومات حسن هذا عرض ذاخي جنو مثلا يسقسي مدينة عاد شان طوفيس زي هولندا ماهر الواردي هل هناك حافلة من هولندا ذاني تتزي اوتريخت تثومات ذاني تقي من 5 البلايص عاد عرض ذاني تا 5 البلايص مرا ذي خصنا تراحظ بوداك اللي تقدر الكونتاكت عبر الريف لايف هذه تسكدني النمرو نشني بوينات انقل كونتاكتك ايويا اقشمي اذا شقا غثومة حسن المواقع الالكترونيه فينا تصبحاني اقش ازيس خصك نستعمل المصلحه لنا وتجبو انكار انخونا يويا لا اقش خو مثلا غواني تاتيت يتسقسى مادين شان الطوبيس المليح تخزير خارط نساور داك ثومة حسن زي اوسلو ولكن تاني ذيني يثمثنا قد شاركنا كينا فهمتني غلا ديجا الحاج تصبح تمرن الشين نستعمل المواقع الالكترونيه المصلحه لنا اذا غنخدم عريفنا اذا غنتواصل لك يويا اذا غنتعبي اي شان حاجه ثاني تيجي الحاج تصبحان وتجبون كاديس نتخوانا يويا هاد الشات يويا لا ولا غير نفع شمالين نقارس واه
تفضل. الكترونيكا قودي فقدني من مسعود قام عليك ودي مالك ودي الالكترونيكا قام عليك حفانا انا مالك دينا ماش دي خمسينات دي ستينات دي سبعينات نيشان دي نيشان ثمانينات دي ثمانينات دي تسعينات دي قوارفين إنش كل 10 سنين 15 سنه كل ما توقعش نحاش دياري بقى مالك ودي الالكترونيكا بلا مالك ما رتوي الشباب من الحسيمه ديال النور وينات ابي اللي مالك فانس نمار واه ابي نيشان سيدي نيشان ربي سيدي ربي سيدي ربي حفظنا الكترونيكا تما يفتح كلشي الناس وحنا صغارقن وحنا نتزوان وحنا نلقين كلشي وحنا لقينا تزوان وحنا نتخارقن وحنا لقوش منايا في الحيطان. نيشان فومات حسن تسرد بعدا في مسرشتا مش شخصيا غاري انتي مسرايين كلشي مسجلين دي يو اس بي مش تنشد غيث مثلا مره مره غاس نشون فيلم بيير نيرشن فيديو من تغي النظام راه تغي الشتايت مثلا راه تغي خصني تازا ثودرين راه تغي تازا الممتلكات نشمانيني قين غاري اثنين يو اس بيات عمان وسي شحال فيديوهات ذات التسجن الوقت نشينا نحواج منايا اثنا حواج يمكن التاريخ التاريخ لا لا يمكن التاريخ من عندنا قال ماني وين ايوا يوزي التاريخ قال ماني وقع انا مقدي التاريخ ما الافعال مني وقع المخزن مني قدي التاريخ قال وني من بعد غاس نعقب يا اخي خصني وني خصها هذه سجل يبدا وخص مني نشمش توري مارا ماني وقع انا مني يخص هذه القيمه يبدا يخص تما خاص محافظ هذه القيمه يبدا ما تدي محا رخو ما خصهاش غير خو سمشرا شتا وني غاتجي شام فيديو وني بغيت مي تبغي تقامني المخزن مي تبغي تازا الممتلكات دوينات يمكن ذي المستقبل اندعى المخزن وانيتا ذي اوروبا فهمتني ولا نكشى المحامين يخشى وينات هذا نستمر في البيسني رخوناش خدم ان شاء الله نشك شنتومات نخدم خيش دوكومنتير من يقعد زي قومي دي بلا الحراك ارمي شي كوار خو من تبغي تقل المخزن توسمى ذي نيشان تقن فيديو وثاثة حسن مري زريت النظام من تسمانت الناس غاريش الافلام عاد وثنزريت شان فيديوهات سكنيت شخصيا مثلا غير جن دياري تسمى القمع تويت رمي ديوث رمخزن يوث غاثو درين غادا خالي الشتم غاري دوينات اش غاري طبعا الافلام يزغى نهلك باباه النظام واني تاتي تسمى شمين قا ايث مثلا مره وني غاتجي شان فيديو ني وين ثيك ذي يو اس بي خمر لا ميمي ذي المستقبل انحوج منايا مره وقيقيم ذي التاريخ منايا قيقيم وجوت غير محال فهمتني ولا باقش مابش ايوا ني غاش اخو انش اخو منايا قد تسمى اخو نشنق اخو منايا اخو نشنق مازال عماس والموندي التاريخ الناس من غير توقع نمو من كان غدينا مني الاعصاب من تجينا مني قد خويا الناس نهار المغرب نهار واخا يوذن واتفون قد الناس اخو نشين غنغادي نعرف على حرم ماروي الناس ماروي الناس قد خو يوذن مش تسيغ يوذن تفغي كيحنجي على الناس دوينات المخزن يحشى يزدا وريث مغاث النص اللي عايز قد وين قيم مني قد خو لا يستاقي الناس قيم مني يمكن بنادم يكشن فضيح خميت تسمى كوا كي حنجي يعني كي تجيشني ميشني زوينات كتم غادا ديال ميس مخزن اجدي غدرا هو القبر حنجي انا مو زوينه الناس المنايني ويجي قاع الناس تسمى مستحيل تسمى الناس لا اخو رخو النظام ثم تحسن النظام وانيتاتي وغصب الاخلاق ما فهمتني غلا ثروه الخيريه مار شي نغمين ذيني هو تجيك اتواريث شكا شعبيو المخزن باش يحمى الوطن هذه حمايه شعبيو انت يتزواري تقمعي تخزى ذاني تاتيت هذيك سين شويه المثل النظام المخزني يخص هذيك سين المثل ينوم زكينو ميقاني روميا المخزن المعنى مارث نداب كونترول اش يسبد اش ينغاس لاداب غاس لاداب باش ينغس لاداب قبل يسغاتو شتي وريقين وينات غالي داب وينات ونحبوس نسن ذا اوروبا واخا ينغا ولكن تاني الاثنين تحسب ندخل جريمه الناس ولكن تاني غاس حقوق الناس كبنادم واخا ذا نحبوس فهمت تيش النصار بي واخا قدير حبس تيش الناس سبورت تسمى زارنت بنادم العقوبه الناس قال ساقش نوش العقوبه يقت صافي ماشي كتوري تكون شي نظام نظام فاسد نظام فاشيستي الاخلاق والو يتكواثي مغارين وسانت يشات حجاري مزيانا فهمت تسمى وسي الصفوق شماليا وقادين نعاود نيشان الخبورات
خصوا كيش ندقاق شي انا تاتي في اللايف من بعد كيش تتصل قد توقع يوقع يجوز زعزع يقعد يجوز زعزع فهمت ما اذا شقاغني غلا نواحي من القصاد وينات المهم غادي نشال المشاكل ذوينات من بعد اش تسيور خمانايا فهمت مي زيد شقاغ الشين الظلم الظلم الحق اديبان ايا تقمع هي تنغاض هي تقد ولكن تاني هادي سجن نهار الحق هادي يربح فهمت ايوا انت في اللي غاش هيستوريا قد وقع وقخزان عقريد اتونسي تويزنو زان خوضا ويزنو زان خوضا وين تم توقع هو يعني والو شحال نارو ياسي يازا تو اجن بنادم هو شحال نارو ياسي يازا نيشان قال خويا خو المشكل خو الوزاره ثم حسن تقمع ثوا الحرام الى ما يمي اش ماشي كو قماري تقن انا سنبروفا القمع ياش نهني غاسن الجنسيه دوبل ناسيوناليتي غاسن ثلاث الجنسيات مرا يوفواسي الشيشه منايا هذا حديث تاشن اللجوء ذي شنت ماط النغنيه قام مي سكور سراكور 210 فهمت مي داش قارني غلا قمار رقش رمي تكارن ذي الدول العرب مره المخيره يا العابدين يا غا السعوديه الصاور نشفه وجيتي تشي العداله اقش الايديولوجيه غاسن غا الوزاره اثاني غا الملوك العرب وين اموت بينسا قرصا وحن نهلك باباهم وين اسمع نقابو وين ماري يوقع شاتوار خصاني كيسن الشعب كيسن ماليتا ضاور اقش مش تيران وين تسمى نشي نتمنى نشي نتمنى ذي المغرب يكمل قال المغرب نشي الاحرار مارا ذي في مثلا الوطن نخو المشكل اللي تقرم خزنا والدتي يتخصد نغدي ساقاج النوع العنصريه ذا نغي صفاق جارانا جايه يثمثنا قال احرار جان مالي ما في الدار البيضاء ديار ذي المدن المغرب ماره ولكن المخزنه المسم حرام مين يتقن المشاكل جارانا يقارسوا اني قاضي الانفصاليين قاثيم قتا فهمت يتصنع يجن النوع الكراهيه جارانا ولكن تاني نشي نقارس يثمثنا غير الاحرار يوم يقع ذي المغرب يكمل نشي نمار هذا مثل وتجمي ذا مخاوم يسخارق رمخزنا النظام هذا فهمت؟ اش بعد نشتغل ثومات سمح يا حسن ذا ثومات علي يوبا الطالب المشاركه واللي خصنا دياذف هذه نشان راي الناس ماشي كا ثومات حسن ذي نشان الفكره خاص نخدم مرحبا به هذيك جوج الاشاره نمر واحد تفيد السيف خمي غيكمل ثومات حسن افيد السيفه مرادي نشان النقاش الزيس النفعيه ويا شان الفكره شان المصطلح مرحبا بكم ايها التماسوي 80 دي خزان مار ما يمي ذواني تاد المقصودين ونش خمي تقشان اللايف ثومات حسن باللي يريج النقاش لصالح عارفنا باللي النصيحه ياويه وتجيبوا تسقع بنادم هذيك قيمه خوان دوينات قاغاس قانش وزمات السيف بنادم اموني المهم دا ثومات احمد امين خمي غيكمل ثومات حسن شاش السيف تفضل ثومات حسن ايوا ذو ما تخوقش الكا غا ثلاثه جيت انا كا غنخدمو خو من غينيغ تحيه ممارة من دس غينيغ انقدك فوس ابنا ماضي الصباع واخا واش من شقد الساعه وبنادم صباع كيجون نغني خيج مبريد غير غيج مبريد مقران هي ابريد النغديف ممارة تما عارف تما ذوني غيسبون واخا تما واخا نشد الشكوى مسفهيم منين نشد وين وانا مسفهيم انا عزو نحول انا نشكو الشيخ غزيز تما غنخزع تما غنغي تما يجي مبريد هي دار الريف المصالح نار الريف والمعتقلين غتفقن مارا المطالب نسن تما يتتان ايوا السنيت تاونت الناس خمي غنقمانا خني بنادم تما خني الناس السنه غيرين دابا خونا عزو غايا يتماثنوا غاسن فاميليا قاحد غاسي حنجا عندي مزيانون غاس حد فاميليا تهريج الكوريج نحد غاس تما كوريج تما ميراث قتوالد ذي عن الحياة نتنخانغ باش نشي الحورية غدا وين الحورية نشي نخدم قاقين ناش نعرض حسا ني ديال ما نغيز ديال المغرب ني نعرض حس اوروبا كان محقورين ماسكين قا والله قاش اوروبا يكمل
عما زوري حكا ندير شي الدولة اما شنو واحد كاع اللي تجن خميت ربوا خاص مواطنو ما سمكتي لي مواطنو تحكا انايا روح غال الاداره والله نيشان قبل خمس خارقه روح من مال واحد غير الناس وين قاش خمان اني غير يهمن تما تقتنا يسمع خميت ولي غيسمع ذيني خصنا نحن غاس بيتا ني المدرسه تنش زريغ خاطر لما المغرب تكوي غطا سي موان هكوي غط ما عندي عام شو تمارا قزار ميني توقي عندي النيا إناش تما قبل لا مران غاسهول إلا غاسهول تسمى ذو الزار تسمى تقيل أخو تسمى منو ما غينا كفوس كفوس أي تسمى أي يوز الله يحفظك ثومة حسن زي اوسلو زي سار زي اتريختار اوسلو سيو ذا السرامي الاحرار ذيني ذي اوسلو إن سيثماثهم ذا الجروب باقي ذني تاتيت ذيني شو المبادرة نفقي مشان حاجات اتصلت كذي ذي البريفي اسنق التعبئة تحية نضالية عالية ثومة حسن باش يحفظ الله تعالى هذه الاحرار مرة ماني مجان عيوزيشك أيوز هذا مات عيوز. المهم تغذى ثومة علي يوبا اش قاعدة. المهم ثومة حسن زي أوصلوا التحية نضالية عالية ثومة حسن. المهم قنسرة النصيحة تبرت ثومة حسن قفوس قفوس ومنايا تحي مغا قتواري ممثل حسن زي أوصلوا الحراك الشعبي خزامان يوض وعاد نتمنى ان شاء الله هذا يوض المدن نغني نشين كان غيري تتكفوس قفوس من مدنش المبادرة زيشن دولة أوروبية نغني تجين إحارين إيريفيين نغ نشين يخصك نساهم يخص نعاون يخص نفوس قفوس باش نسقعد تمسراينا باش نسقعد تصعيداتنا باش نخزار النظام ما ديا خويا يثمثنا ما انخزار نقيم نشين امو ونتبدى يثما سويتما ثومة عليو باقا سكغاجد فرزوك مرا والو اتفن بالله اللايفا في الحقيقة ثبرت نقان السوديتيد المهم ثومة والو دين ثومة حمد امين. المهم يثما سويثما شميدو مني خميت غشان لايف مالي قاعد كي نخشى انا وماثما نتمنى ذي نيشان الفكره خاص نخدم ذي نيشان النصيحه هذا نختوشن هاد قاعدن هاد السورن ما يمينش نتحواجا ويا نشين يوذاني كسين الهمه واني تاتيت نتحواجا ويا امنس النغذوا قاو تجيبو ما راري فينا ابونا منوسا نشين يا بنو إذا تجا الهمة وانيتا تحواجا ياويا باش نكفوز كفوز باش نعاون يتماثلو. ثومة عليو باش سكي غاسي خصها تقرب التليفون فيرتيكال ما راهي بدمو خصها تقرب ضمو. المهم اش تسكب ثومة عبد الغني عبابو ثومة عبد الغني عبابو كانت المهم ثومة عليو باقا سك غاجد فرزوك غاجد سك عاود خصها تقرب التليفون نشين تينا تيمسرينا يا ثما سويثما نشين راه منا ذا ثما غير جاندي السجون ذلو العار والحمد لله اي ثما قادرين تتقن المجهود التيم قرانين سواء اواني الستار نيغ باري الستار الحيره تحي مغا قد زريم ومثلا حسن زي اوسلو ذيني تقن المجهودات نسان المبادرات تمسرايين توقن دي نجي الوقفه روح ندير يثمثنا نشين مش نتوارى الحيره تحي مغار الاختلافات اللي خص بنا مثلا تكس جانبان ثم عبد الغني خص غاجد السيدفا والو بنا خص ديج الاختلافات جانبان والحمد لله نشن خميد كانت نصح بعض يثمثنا كسين زين النصيحه ثني تكنزع على الاعتبار. المهم يثمث سويثما باش تبلع اللايفه نهار 31 ان شاء الله نمشي نلقى سجن طوبيس زي اوتريخت
قيمة 5 البلايص، وني خص نشان البلاصة هكا ديك كذا غادي سكجن يجن تبرات ديال الميسنجر غاري في لايف كلشي تواريخ ما يسكتشان مثلا غني غدوش مثلا تسكتشان ثبرات نشا زمقتت خزاقتت لاني 5 البلايصه يا ثما سويثما وني خصن عاد شن البلاصه هذه راح باش تواريخو مثلا جمال غنتكي جن الطوبيس زيدي نهاخ ودابي الطوبيس ني عمار ونشي نتمنى يمكن الامكانيات نكيج الطوبيس نظام مزيان اكس 20 ني 18 نيوذان الخوا مو غنخزع مي عاد قيم السيمانه ني غنبدا 5 البلايص اذا قيمه عداني تنشن زيد الطوبيس ني كازو يتريخت ثم جمال الطوبيس نسي عمار تسمى نشمر نعمار الطوبيس هي واني تاتيت غنخزار نقل المحاوله نكيج الطوبيس نغني حتى فيك السي 18 نيوذان باش نروح مارا والحمد لله يا ثما سويثما شميش تواري غتوقع جل المسيره تمقرات ومو خصني رين الشي نموبيليزير خصني رين ديج القوه ديشتن والحمد لله نشي نسبيا ند بلي نشي القوه ديشتن خميت توقع عند قال المسيره ثم على بارا غدوينات نسبيا ند نقارس النظام واني تاتي ثما سويثما نشي نيريفيين قنغ متحدين قنغ فوس كفوس واخا دي شن تمسراين وانت مسفهمني تم مزيانين امو جار وجار ولكن تاني خمي القضيه تعلق زياريف نتكارت نتجر كلشي اللي اختلفات جانبان نتقفوس قفوس نخدم يايث مثلا ونشي نقارس يايث مثلا غي توجد اللي سجون ذلور عار ايث مثلا غي تجان ذيار ريف نقارسن احاريين ايث مثون ايريفيين ذاني تاتيت ذي اوروبا بدنا كيوم لا التراجع على القضيه لا التراجع على القضيه ما يمينوش القسم وزمان خومون القسم اني نشا والقسم ني يوشن ايث مثلا ذي هانيت ذي الحسيمه قنغشين على عهدي عاد سائرون نقارسين المخزنه ولي تاتيت صافي في قضاياش قنحل نش هو تاخذ ياث مثلا تاخذ كس نتقيم بغطابره قمنايا قنشي من تسرع شنو مثلا ناخذوش مثلا يتوقع شنو المكروه ذايس ناني عدي العزيمه ناني عدي التصعيدات ناني عدي ذي الخذايب بس ما نقارسين المخزنه نشي حقامنا زي بدا حقامنا صافي خو كافه شفايا نغزي الحقرايه ثاني تاتيت شفا نحرز الحقرايه ايث مثلا تاع الدابن زير بدا الدبن ولك تايني رهما امنوسا احاريين تحاريين ذاني تاتيت ذي اوروبا قناربوث ومو غنقوم ناربوث الحمايه اخون ديال مثلا غير جندي السجون دون العار تحيه نضاليه عليه ثما سويثما كني يحفظ الله تعالى يخص نفكر كيف مثلا غير جندي السجون ذو العار بالاخصه ومثلا غناصير المعاناه تاعنا نيغوم قبل يضرب ذي اللايفه ولي تاتيت نيغوم ومثلا غناصير خميت سرا شن المسيره تنجح نخشى المبادرات الناش دوا اذا الناس نش ذي الزلزالينو ولا تاني خميزار الشتم قوياويا تخوان ماياويا قد تعني ماذي المأساة تمني باللي ثبرة في وض يثمثنا تسويث مثلا في اوروبا مره من ما تكمر باللي الكسين في مسرينا بعين الاعتبار ما يمي ونيتاتيت وتجيبوا العياد ونيتاتيت قنص مصير الشعب مصير نيث مثلا تسويث مثلا تم مثلا الحان يخاص الحان لجدودنا اقسم بالله العلي العظيم وخاص اذا منا لا التراجع خمنايا عاش الريف ولا عاش من خناها يثما سويثما كمني وحفظ الله تعالى ارشن ومار نغني ان شاء الله وتمني ايث مثلا مره تاري السلام عليكم.